مرحبا بكم مرة أخرى في فيديو جديد إن شاء الله الرحمن الرحيم. وهذا الفيديو هذا غادي ندير فيه واحد الوصفة اللي كتليق البشرة وكتليق الشعر. أولا أبدأ بالبسملة. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل وسلم وبارك على حبيبنا محمد عليه الصلاة والسلام. بسم الله. اليوم اخواتي هاد لا فيديو كانت بنتي دارت واحد نص حبه ديال لافوكا، دارت الشعر ديالها وشاطت فيها واحد نص حبه، وقلت علاش لا ما نشاركها مع الاخوات ديالي. ونتمنى تتبعوا لا فيديو وتشوفوا هاد الوصفه، لانها جد مفيده للبشره ومفيده كذلك للشعر، كترطب الشعر ومغذيه في نفس الوقت للبشره وللشعر. انا الان غادي نضيفها غير على البشره ديالي، وندير فيها لما تبقى من الوصفه كتضيفيه على اليدين ديالك. وهاد الوصفه اخواتي فيها حبه ديال افوكادو. كنعرفوا حنا الافوكادو كنستعملوه في السلطه وكنستعملوه في العصير، يعني مفيد كذلك للجسم. ودابا غادي نبداو نحضروا في الافوكادو ديالنا. غادي ندير هاد نص حبه اللي خلات البنت ديالي، هي اللي غادي نخدم بها انا هاد الوصفه. وفي هاد الوصفه كنحتاجو العصير الحامض، قطرات نص حامضه ديال الحامض، واللي ما عندوش الحساسيه. اما اللي عنده حساسيه بالنسبه للحامض يستغنى عليه ما يضيفوش. وعندي ملعقة عسل نحل طبيعي، ليس عسل السكر، هو عسل طبيعي 100%. وعندي زيت الكوك، واللي ما عندهاش زيت الكوك اي زيت تستعملو. انا متوفر عندي الان زيت الكوك. ولا ذوبنا حنا هاد زيت الكوك، حنا كنعرفوا بان هاد الوقت جامد شويه مع البرد، ولا ذوبنا كيعطينا معلقه تقريبا ديال الزيت. دابا غادي نبداو في الوصفه. غادا ناخذ نصف حبه ديال الافوكادو، وخاصها تكون طيبه، يعني تكون طريه بزاف بحال الزبده، ما خصهاش تكون قاصحه باش تسهل عليك العمل اللي غادي تخدميها به. وهاد الوصفه اخواتي غنيه بالفيتامينات. كنعرفوا حنا حبه الافوكادو دابا موجود الافوكادو في هاد الوقت هذا. هاد الحبه ديال الافوكادو كتكون رطبه بزاف وزوينه. من بعد ما معست هذيك الحبه ديال الافوكادو، دابا غادي نضيف ليها القطرات ديال الحامض والعسل وزيت الكوك، لان خصك تمعسيها مزيان عاد كتضيفي ليها المقادير. دابا غادي نضيفوا لها الزيت ديال الكوك. الا ذوبتيه راه غيعطيك معلقه، انا ما ذوبتوش ماشي مشكل، لان مع الخدمه غادي يبدا مع التمعاس ديال الافوكادو غادي يذوب. وغادي نضيف العسل، فهو عسل طبيعي 100%. قلت لكم ليس عسل النحل، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، ليس عسل السكر، عفوا أخواتي أتخلى من الكواليس. وغادي نضيف قطرات من عصير الحامض، واللي عنده حساسيه قلت لكم يستغنوا عليه. صافي دابا غادي نخلط المكونات نجمعهم كاملين مع الحبه ديال الافوكادو، غير نصف حبه على حسب البشره ديال الانسان، بس حبه كافيه. نص حبه توضعات في الشعر، ونص حبه كنكتفيو بها في البشره ديالنا. تنخلطيو المكونات كاملين حتى تنسجم مزيان، تندخلوا داك العسل وزيت الكوك والحامض مزيان في ديك الحبه حتى تنحس بهم تخلطوا. عاد ديك الساعات غنوضعوه على البشره ديال الوجه ديالنا. انا غنوضعو على البشره ديال الوجه ديالي، ولكن نوريكم غير الطريقه في اليدين ديالي، لان انا ما كنبينش البشره ديالي، ما كنبينش انا اصلا في الفيديوهات ديالي الوجه ديالي. وهاد الحبه زوينه، هاد الافوكادو مغذي بزاف ورطب، تيخلي البشره رطبه، واصلا هو غني بالفيتامينات.
من بعد ما خلطت هاد المقادير، يعني هاد المكونات مزيان، دخلتهم في هاد الحبة ديال الافوكادو. دابا غادي نستعملها في اليد ديالي، باش نوريكم الطريقة. اما انا كنستعملها في البشرة، وما تبقى من المكون من الوصفة نستعملوه في اليدين ديالنا عادي. ما عندما دير لك في اليدين يعني يترطبهم ليك، صافي كتوضعيه على هاد الشكل. حتى في الوجه ديالك كتوضعيه هكذا، ماشي كتبقاي تحكي فيه في الوجه، كتوضعيه كوصفه. ومن طبيعه الحال غتكون البشره بانك راكي دايره لها الكوماج، يعني منقياها، واخا هي بالصابون وكيس رطب، يعني مقوماجيها من الاوساخ باش تستافدي من الوصفه. وهاد الوصفه اخواتي عطاتها ليا واحد الخبيره ديال التجميل، صديقه ديالي في التجميل، زوينة بزاف. جربتها عدة مرات وقلت علاش ما نشاركها مع الأخوات ديولي. ولا وضعناها على البشرة كنخليها تقريبا نصف ساعة في البشرة ديالي حتى تنحس بها جفات، وما تبقى في اليدين ديالي كنخليه حتى هو حتى تيجف. عاد ديك الساعات كنغسل بالماء دافئ ونعاودها بالماء بارد. ونوريكم هذيك الساعات المرطبات اللي كنستعمل. انا ما كنستغناش على واحد المرطب عندي انا في الوجه ديالي، كريم ضروري. انا هذاك الكريم ما كنستغناش عليه، يوميا كنستعمله. صافي مني كنطبقها على الوجه ديالي على هذا الشكل، قلت لكم كنخليها حتى تتجف. سمحوا لي سكت عليكم واحد شويه، لاني كنشوف في الوصفه بانها غنيه بزاف بالفيتامينات، ومغذيه للبشره، مغذيه للشعر، ومغذيه كذلك للجسم. في كنوضعوها في السلطات، كنوضعوها في العواصر ديالنا. غير بوحدها الا درتيها عصير مع الحليب عندها واحد المذاق اللي هو لذيذ جدا. انا بعدا كتعجبني. والله اعلم الاخوات والاخوان متتبعي القناه اكرام شيماء واش كتعجبكم ولا لا. المهم كلشي خلوه ليا في التعاليق الزوينه اللي كتحفزوني بها. ونتمنى تعجبكم هاد الوصفه وتجربوها اخواتي. غير جربوها وغادي تردوا عليا الخبر في التعاليق، لانها وصفه رطبه بزاف، كتخلي البشره رطبه وتخلي حتى اليدين رطبين. من بعد ما وضعت الوصفة في الوجه ديالي، ما تبقى وضعته في اليدين ديالي بجوج، وغادي نخليه حتى تيجف مزيان نصف ساعة تقريبا. وغادي نزولو على شكل قماج، ما غاديش نخلطو نغسلو. ضروري شتوها نتوما الوصفة اللي واضعة في الوجه ديالي، هي سنوريها لكم. يعني بقى ما جفاتش مزيان. من بعد ما غادي تجف غنقوماجيها. دابا كنبداو نكوماجيوها غير بشويه، لان الوجه نقيب من الاول كتغسليه قبل ما ديري فيه الوصفه. غير تدلكي فيه شويه هذيك الافوكادو مع دوك المكونات، باش تزيد تخرجي دوك الميكروبات اللي كيكونوا في الوجه. دوك المسامات الا كانوا محلولين تيخرجوا شي ميكروبات من الوجه، على ما قالت خبيرة التجميل الصديقة ديالي. كنشكرها بزاف كتعطيني شي وصفات. شكرا ليها بزاف من هذا المنبر، لها نسمي الاسم ديال قالت لي لا. شكرا ليها بزاف، وصفاتها كلهم كنجربهم كلهم زوينين. من بعد ما غسلت البشرة ديالي بالماء ساخن يعني دافئ، وعاودتهم بماء بارد. دابا غادي في اليدين ديالي كنوضع نيفيا، وفي الوجه ديالي ما كنستغناش على هاد الكريم هذا اوليو سكين. راه ديجا كنت وريت لكم في واحد لا فيديو. اوليو سكين يعني واحد الكريم اللي هو غني بزاف بالفيتامينات، ومرطب للبشره ومرطب للجسم كامل. الا بغيتي توضعيه حتى في الجسم ديالك في اليدين ديالك كيحيد التشققات. زوين بزاف هاد اوليو سكين. وعندي انا كذلك حليب
كنوضعو دائما انا في المساء في البشرة ديالي، ما كنستغناش عليه. ضروري ما توضعيه في المساء، لان ما خصكيش توضعيه بالنهار، لان كتعرض البشرة للشمس، وهو شوية صعيب على الشمس، يقدر يأثر لك بقع في الوجه ديالك. ضروري في المساء ملي كتغيب الشمس. هو مزيان زوين ورخيص، راني دوزت لكم في واحد لا فيديو، راجعوا شويه الفيديوهات وغتلقاو. واليدين ديالي اي كريم، اي كريم. دابا انا سالوا لي شي كريمات كانوا كل مره اليدين ديالي اشنو كنستعمل ليهم. دابا متوفره عندي نيفيا، غادي نستعمل ليهم نيفيا. واي كريم متوفر عند اي اخت كترطب به البشره ديالها. وكاين اللي ما عندهاش الكريمات ترطب غير بالزيت البلديه، الزيت البلديه زوينه وغنيه وفيتامين، احسن كاع من هاد الكريمات كاملين. الزيت البلديه حتى هي راه زوينه بزاف الا تبع الانسان الوجه ديالو. تيقولوها حتى الدكاتره بانها الزيت البلديه مزيانه بزاف. وهذه هي الوصفه اللي انا كنستعمل المرطب الوجه ديالي. هناك عده وصفات غير حسب البشرة. دابا حنا كنعرفوا البشرة في هاد الوقت تاع البرد كتجف وكيولوا التشققات، تيولوا قشور. ولكن الا داومتي لها شي وصفات اللي كترطبيهم بها، ما كيبقاوش هذوك القشور في البشرة، ما كيبقاوش التشققات في اليدين، تيرطابوا اليدين تترطاب البشرة. ونتمنى يعجبكم هاد لا فيديو وينال الاعجاب ديالكم، وما تنسونيش من لي لايك لي لايك لي لايك، وبارطاجيو الفيديو مع لي زامي ديالكم ومع لا فامي ديالكم. وشكرا لمتتبعين قناة إكرام شيماء والغير المتتبعين. كنشكركم بزاف بزاف. واللي ما متبعش قناة إكرام شيماء يضغط على الجرس ويشترك معايا ويضغط على الجرس باش يوصلوا كل جديد. ولي لايك ما تنسوهمش لايك. وشكرا للجميع اللي قاع متبعيني كيحفزوني على التعاليق الزوينه ديالكم اللي تنقراهم تتخليوني كنزيد القدام. شكرا شكرا بزاف بزاف، والسلام عليكم في فيديو قادم ان شاء الله الرحمن الرحيم.